افتحي الباب يا قمر. مش هفتح يا مصر. افتحي بدل ما اكسره. مش هفتح يا مصر وكفايه بقى، حرام عليك. هخلص عليك يا بنت، انا مش هسيبك الا لما اخلص عليكي. افتحي الباب. بتعيطي؟ بتعيطي يا بنت؟ لا يا روح امك، الكلام ده مش هيخيل عليا. هخلص عليك يا بنت. مش هفتح يا محسن، واعمل اللي انت عايزه. يا اخي عايز تموتني، موتني بقى. اموتك؟ مش كفايه الموت فيك يا بنت الكلب؟ مش كفايه؟ لو كنت عايز اخلص عليكي من زمان كنت خلصت، لكن الموت مش كفايه. ولا اقولك هموتك يا قمر. افتحي بقى عشان اموتك. لو ده اللي هيخلصك مني انا وبنتي هموتك. بنتنا، اسمعي بنتنا، واللي عملته ده كان عشانك وعشان يا خبي. عشان مين يا بنت الكلب يا نكسة؟ عشان مين يا معفنة؟ اللي عملته ده كان عشانك. كنت عايز تعمل فينا ايه؟ كنت عايز تطلعها ايه؟ كنت عايز تطلعها شحاتة؟ هتفضل طول عمرك شحات وتدوقها المر؟ عايز تطلعها شحات يا خبي؟ شحات بس نضيف، بس نضيف يا بنت الكلب يلي عمرك ما عرفت يعني ايه نضافة. ده انت النضافة عرفتها من بعد ما سبتك يا بنت الكلب. وين رجعك يا ممحول؟ اللي رجعك وافقت ليه؟ انت بتزوجيني؟ غلط، غلط يا بنت، غلط. هتحفيني؟ بتزوجيني يا بنت الكلب؟ يا ولد يخرب بيتك يا بنت الكلب. سيبها يا ولد، سيبها يا ابن العبيط. اوعى يا اما من وش السعادة يا ولا، هتروح في داهية الله يخرب بيتك. ما تعجزنيش اوعى ايدك يا ابن العبيط، هتروح في داهية. ما تستاهلش والله ما تستاهل. هي السبب في اللي احنا فينا كله. بنت كلب، بنت ست الكلب. بس سيبها، سيبها عشان خاطري يا ابني، انا محتاجك انا والبنت. حرام عليك، حرام عليك يا ابني، ما توديش روحك في داهية والله ما تستاهل. نفسي يا بنت ال... يا بنت الكلب. امشي يا وسخ. عارفة لو شفتك بتقربي ناحية ابني انا اللي هخلص عليك. اطلعي بره. اطفو عليكي، كتكم لينا على وسخ.